بس مرخصتك يا ولد. خاله بس مرخصتك، تفضلي. اي نعم. تفضل. سوقتوا بعدكم؟ لا بعد. بعدك؟ شلونك خاله؟ اهلا وسهلا. سوقتوا بعدكم؟ والله بعد. بعد؟ اي والله. زين هاي انا سوقت واحب افطر صايم. والنعم. اكل واحد لكم واحد. بارك الله بك. زين شلونكم على رمضان؟ والله الحمد لله. زينين يعني سلخوم تعبكم؟ لا الحمد لله الجو كلش زين. الحمد لله والشكر. الحمد لله. زين اليوم شو مسوين على الفطور؟ والله انا مشتهين البنات برياني. برياني؟ اي والله. اي زين لعد خليت لك دجاجه اني. اشكرك. انتم شو تحسون على الفطور؟ تشريب. تشريب. اي موجودة هم دجاجه خالد انا احب منا. سبحان الله شلون قلوب سواجي. الحمد لله. زين عندي فد شيء بسيط اريد اعطيكم اياه. نعم. اي جائزتين، كل واحد 250,000 مقدم البرنامج بين اهلنا على MBC عراق. والنعم منكم ما تقصرون. سوي خوش مسوق لان فطور اليوم اخر ايام. نعم صحيح. يلا رمضان كريم عليكم. وعلينا وعليكم الله يسلمك.